السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. عواشركم مبروكه، يدخل عليكم ربي بالصحة والسلامة وطول العمر ومغفرة الذنوب وباش ما كتمنوا يا رب العالمين، وينصر اخواننا في فلسطين. صراحة الله قلبنا كيتقطع عليهم، ندعيو معاهم في هذا الشهر المبارك ينصرهم ربي ويوقف معاهم يا رب العالمين. هنا يا بنات بغيت نشارك معكم واحد بنات اللي ساكنين هنايا في مدريد، واحد التشينو اللي كيبيع الورقة ديال الباستيلا وكيبيع الشعرية الصينية، صلصه السوجه، اتاي. المهم داكشي عنده رخيص بزاف مقارنة مع المجزرة. المهم انا صورتكم عنده غير داكشي الاساسي، ما هو عنده بزاف ديال الحاجات. اول حاجة غادي نبدا بها بنات هو هذا الفطر الاسود، كيكون قليل فيه، كتجبره في supermercados. كاين هاد اورو 75، كاين هذا ب2 اورو و50، يعني جميع انواع الفطر كاينه في هاد التشينو هذا. انا غادي نخلي لكم الرابط ديالو، غادي نحاول هذيك ديالو غادي نخليها لكم في صندوق الوصف هيدا اللي بغات تمشي ليلو. وهذا المطاع ديال اتاي، اتاي عاملين له اورو 60، كاينه الكبيرة كتعمل ب2 اورو 50. عنده بنات حتى الزهر مجفف، يعني الزهر يابس، حتى هو ديتو كيحمق الصراحه. جربته كما جبتو جربته، حيت ما كنجبروش صراحه، كيتباع في كنجبروش هذا كيتباع في الحوانات اخرين. عندهم هنايا هاد الربيع، انا كنقولوا ليه خاص بالسوشي. انا صراحة لا السوشي ما عنديش معاه، ما كيعجبنيش. المهم عندهم ديك الصوص ديالهم وداك الشيء اللي كيتعدل بهم السوشي. وهنا بنات هذه الورقة اللي كنشريو من المجزرات، هذه اللي كتعمل في المجزرات 3 الاورو 50، تما كتعمل ب2 اورو و20. كاينه هذيك الزرقاء حتى هي غير باورو و70، كاينه الصغيرة مرة باورو و40. صراحة الله الاثمنه رخيصة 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 بزاف بنات. اذا الانسان يمشي يتقدى بزاف ديال الورقة وينزل يستعملها. وهنايا الجهة ديال الشعرية الصينيه، جميع انواع ديال الشعرية الصينيه، الشعرية الصينية ديال الروز، الشعرية ديك الصينية العاديه، المهم جميع انواع ديال الشعرية الصينية كاينين. هذه الشعرية الصينية كما كتعرفوا بحال اللي كتباع في المغرب وفي المجزرات. عندهم هذه كتعمل غير ب 45 سنتيم، هذه اللي طاحت لي عندهم كتعمل ب 45 ديال السنتيم. تبارك الله كان عامر فما قدرتش نصور، كيجيو لي بزاف ديال التشينوس كيتاخروا هذيك الشيء ديالهم. هادو les sauces اللي كيتنكلوا مع المملحات، هذا اللي كيعجبوا les sauces حارين. صلصه الصوجه صراحة الله رخيصة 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 مرة، كتعمل ب 85 ديال السنتيم. جميع انواع هنايا بزاف ديال الانواع ديال صلصه الصوجه، يعني النوع اللي بغيتو كاين هنايا، وكما قلت لكم الاثمنه ناقصين. هنايا بنات هذا اللي ما كنتش كنجبرو مرة، الزنجلان ابيض، سيسامو، هما عاملين له بيدهم، هما كاتبين فيه سيسيمي وقيله ولا، المهم هما بيدهم كاتبين فيه واحد الاسم، عاملين غير ب2 الاورو وشي حاجة. السانوج، الزنجلان الاسود، هيدا المملحات. المهم عندهم داكشي مزيون ورخيص. وهذا اللوز فيلي بحال اللي كنشريو من مكزرات كيعمل 8 اورو 50، لوز concassé كيعمل 8 الاورو 50. عندهم القرقاع مقشر، عندهم الكاوكاو، ال acajou، الصوجا، الصوجا حبوب اللي كنعملوها في السفوفو، عندهم اللوز مقشر. المهم البنات في كوبو كيخا، اللي كيعرف كوبو كيخا، كي قبل ما تدخلوا عندك الحوانت ديال الحوايج وداك الشيء، اسمه ما بغاش صراحة لا مبغاش يتحفظ لي اسمه. المهم انا غنوريكم السخره اللي شريت من عنده وفيها الاسم ديالو. صافي هنايا جبرتوني، جيت من عندك التشينو اللي كنت قلت لكم هو المحل ديالهم، شنو اسمه؟ وين زهو supermercados. المهم اسمه هيدا، كيبيع المواد، هاد المواد هادو اللي غنشارك معكم، اللي شاركت معكم في الفيديو. المهم انا جبت هاد الورقة هادي، انا كندير من عند تشينو 3 الاورو و50، جبتها من تما ب2 الاورو و20، هادي باورو 70 وهادي باورو 70 ولا هادي باورو 40 واقيلا. وعاوتاني هادي كنشريها ب2 الاورو شي حاجة من Ahorra Más، الشعرية ديالو الروز ثم كتعمل باورو 40 ولا. المهم كنت شاركتها معكم في الفيديو، غادي ترجعوا تشوفوا كامل. وجبت هاد الزنجلان ابيض اسمه سيسامي، وبالاسبانيولا اسمه سيسامو، تقريبا بحال نفس الاسم. ايضا لامبورغيسات من الحلويات. وجبت هذا عاوتاني الزنجلان اسود، هيدا تزينو به المملحات. وجبت هاد الزهر هذا اتاي مزيون الصراحة، جاسمين مكتوبة فيه. وجبت هاد الاتاي ديالهم، هذا كيكون مزيون الصراحة. هادو كيعملوا ب 85 سنتيم الوحدة، رخاصين عندهم. صافي هنايا بعد الخرابق اللي شراوهم ولادي. صافي هادشي هذا هو اللي شريتو من عند كتشينو، هذا بغيت نشارككم معاه. وصافي دابا خليكم معايا مع الفيديو باش تشوفوا الزينة ديال رمضان وداكشي اللي غادي. المهم الزينة ديال رمضان صراحة علقتها معطلة على حساب كان واحد الاختلاف صراحة. بنا ديال اسبانيا راهم عارفين شنو وقع، يعني شي كيقول رمضان شي ما كيقولش رمضان. المهم انا فاش عرفت رمضان كاين صافي زينت حتى اخر لحظة اذا باش يفرحوا العيال. وكيعجبني دائما يصبح رمضان تصبح هذيك الدار عندي مزينة بالزينه ديال رمضان، كيكون واحد الجو مزيون. هذا هو الجو اللي نقدروا نخلقوا لوليداتنا، خصوصا حنايا لهنايا في الغربة، باش كيجيهم هذاك الشهر، هذاك واحد الشهر اللي هو مميز على باقي الشهور، هيدا باش حنايا كنحبوهم فيه. كما قلت لكم هيدا ضروري نزينوا هيدا الدار في رمضان ولا في الاعياد ديالنا، خصوصا حنا كما قلت لكم في الغربة كنفتقدوا هذيك الاجواء ديال رمضان صراحة اللي كتكون في البلد الاسلامي والبلدان العربية. الصراحة واخا دابا هاد الثقافة تبداو كيدخلوا في المدارس الحمد لله والشكر لله، وباش يعني واخا كيهضروا لهم عليه بزاف ديال الحاجات، حنا خصنا نبينوا واحد الصورة اللي هي مزيونه على الدين ديالنا وعلى العادات والتقاليد ديالنا. حيت العيال كما كتعرفوا يعني حنا هنا ما كنسمعوش هذيك صلاة التراويح بحال اللي في المغرب كان كيجوز عندنا الطبال في السحور، هنا ما كاينه لا طبال لا حتى شي حاجة. كنسمعوا صلاة ديال العشاء، هنا ما كنسمعوا حتى شي حاجة. يعني هذه اقل حاجة غادي نعملوها لولادنا، يعني واحد الاختلاف د واحد الشهر اللي هو عظيم عند الله، باش تا هما كيبغيوه كيبقاو يتسناوه هيدا بفارغ الصبر وكيعجبهم الحال. صراحة انني فاش كنت كنزوق كانوا باقيين فايقين كاملين، كانوا كيعادلوا معايا كيعاونوني كيزوقوا معايا، خصوصا اسحاق دابا بدا كيعرف. كيقول لي ماما في راس العام كان كيقول لي ماما الاربول النبيضات، كنقول له non حنا عندنا واحد العيد ديالنا اللي غادي نعملو فيه الديوان وداكشي، هو فرح كيقول لي واش هو هذا الاربول النبيضات. صراحة كنصحكم انا الانسان يزوق على قد الجهد ديالو. هذا الركن ديال الصاله كيعجبني نعمل واحد بلاصة كتكون خاصة كنبقى نصلي فيها، كنطوي ديك الصلايه ديالي بطبيعة الحال ما كنخليهاش هيداك مطلوقه، وكيبقى المصحف ديالي تما وكلشي ديالي تما. هنا غادي نختم معكم الفيديو ديالي ديال اليوم، والسلام عليكم.